السلام عليكم الدراري، في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تحيدوا الطوموبيل اللي كتكون من موراكم في لعبه Flix City. هاد الميزة هادي ديال تبان مختلف وصافي. المهم باش ما نطولش عليكم في المقدمة، نتلاقاو مور ال intro. اول حاجة اللي خصك تشري شي طوموبيل ما كتستعملهاش، انا هادي كنستعملها داكشي باش نشري الاخرى، نتوما شريوها هادي حيت رخيصة. المهم انا غنشريها وانتم غتعرفوا علاش. ثاني حاجة هي كتمشيو لل profil وكتبركو في رابع ميزة، كديروا ديك الطوموبيل اللي ما كتستعملوهاش وكتمشيو للبلاصه اللي كتبيعوا من الحوايج ولا اللي كتشوفوا منها، كتبيعوا ديك الطوموبيل. ومن كتخرجوا ها هي مشات الطوموبيل. المهم هاد الميزة خفيفة ظريفة وماشي صعيبة. احنا وصلنا ل fin la vidéo. كان عجبكم الفيديو ديروا اشتراك like وتعليق زوين. تهلاو.